20 يناير ظهر الجولية. واللي صار في الزمن
محمد الشاعر اللي بيصب عليه احلى حمامه التحيه جميله باسم الغربه وباشا اسلام اين الغربه اللي فيها وحبيبي محمد الشاعر حمامه الشاعر احلى فرحه فرحه شهر تسعه الغربه اسلام اين الدرحيب حاجه جميله حبيبي محمد الشاعر استقبل حلوه كفره من حسن وكل بشاطه بختي نايم ويا ما شفت ومن الزمن ومن عمايله يا ناس قرف الشبح فوزي بالدنيا صبنا عليه بختي نايم ويا ومن الزمان ومن عمايله يا ناس قرفت احلى حاجه حلوه في حياتي بختي اللي بدات فيه عشت كل سنين في عمري من ديام بطبط بالي احلى حاجة حلوة في حياتي دغتي اللي بداري فيه عشت كل سنين فعمري من ديام بطبط بالي انا بختي عارفه وحظي شايفه واقف قصادي بيتحدى علي ما انا بختي عارفه حظي شايفه واقف قصادي يضحك عليا يا عم حظ يا عم بخت انتوا الاتنين سبتوا جرحتي فيا ده انا اتخنقت خلاص تعبت ما تشوفولكم حد غيركم هفيا واحدة واحدة عشان خاطر الوزير الفنية تحية يا شيخ مصر وشاب الزفة على بابك في عايدة بس على طول ربنا يقول السلام سيد زياد وزير الفنية ربنا يرحمها ويسلمها بصب عليك ابو عايده صاحبي بتاعك الكريمه دي يشيل الحميه في غيابه وحضور الصاد سواد صب على خليل الحنتيني صب على محمود سعيد ابو فرح كله بصب على المواد عنده واللي انت فيه خليك فيه محترم يا عم حظ يا عم بخت انتوا الاثنين سبتوا جرحك فيا صراحة خلاص تعبت ما تشوفوكوا حد غيركم فيا طب اللي موحد بربنا يا سيدنا عسافه على الطبله كده ونفرح لعم محمد بفرحه المرضى اللي جايه في رحاب قلبه هيسقف احنا قاعدين نسينا الإنسانية ضاعت كل الشهر عايشين من غير قلوبنا بنتبقى بظلومنا تعالى هنا معانا على محمد النبي وحتى النبي اللي موحد ربنا من قلبه صح ويقف ثانية واحدة اللي موحد الله اللي جاي فرحان يقف ثانية واحدة نورنا مية نسينا الإنسانية ضاعت
ربنا الشهام عايشين من غير ربنا بنتبهدل الظلم ارفع عينك عشان شنو ايه؟ تعرف تعمل كده، تعرف تعمل
احنا غلا غنينا بنقول مبروك لبعيد بس احنا الفرحه الكريمه كنا على حساب